غناخدو شي سيلفي تشيز. هذه التصويره هذه خصنا نديرو لها شي فلتر. غنديرو لها الفلتر. لا ماشي هذا هذا مزيان. السلام عليكم. دابا غادي تكونوا سمعتوا بالفلتر ولا لي زابليكاسيون اللي تيديروا لي في التليفون، ولا كنتو دي فوتوغراف غادي تكونوا كتستعملوا لي فلتر ولا لي بريسيت في اللايت روم ولا الاكشنز في الفوتوشوب. اليوم غادي نهضر لكم على البريسيتس في اللايت روم. الدراري اللي تيديروا لا فوتوغرافي غادي تتبعوا معايا هذا الفيديو، غادي يكون قصير. غادي نهضر لكم على البريسيت، نعطيكم كلك سيت اللي تقدروا تيليشارجيو منه لي بريسيت، نوريكم كيفاش تدخلوهم لايت روم، كيفاش تقدر تصاوب البريسيت ديالك. سورتو مثلا كنتي خدام واحد لي فوتو، يعني بزاف ديال لي فوتو في نفس البلاصه، وصاوبتي الريغلاج وحده وبغيتي تاخذ هذاك البريسيت تخليه عندك باغ اكزومبل ولا شي حاجه. اون بليس دو سا غادي نوريكم واحد الحاجه اللي مهمه، اللي هي كيفاش الا تيليشارجيتي واحد البريسيت كيفاش تبدل فيه. يعني ما تاخذش البريسيت تخليه كيف ما هو. اشنو هما الحوايج اللي تقدر تبدل فيه وما يتبدلش بزاف البريسيت، ولكن يجي مزيان للتصويره ديالك، لانه تصويرتك غالبا غادي تكون مختلفه على التصويره اللي قاد عليها هذاك خونا الاولاني البريسيت. ما نطولش عليكم، غادي نحاول نشرح بطريقه مبسطه ان شاء الله باذن الله باش كلشي يفهم، وندخلوا دابا اللايت روم. هذا هو اللايت روم. المهم نبداو. هو الاول، اول حاجه نعطيكم هو سيت منين تيليشارجيو بيان سور لي بريسيت. انا كنفضل هذا انستغرام ديالي، انا كنفضل نعطيكم واحد لو سيت اللي زوين بزاف، فيه بزاف ديال لي بريسيت ديال لي زاكشن حتى هما ديال الاكشنز ديال فوتوشوب. سميتو freepreset.net. هو هذا السيت اللي فريمون زوين بزاف، تيعطيك بزاف ديال لي بريسيت تقدر تيليشارجيهم. هو هذا كتجي لايت روم ولا كتختار الفوتوشوب اكشن. اللي زوين في هذا هو انه تقدر تشوف هذاك الفلتر ولا هذاك البريسيت اللي غادي تيليشارجي، كتشوفو سير بلاص. يعني كتشوف البيفور اند افتر، كتشوفو على تصاور باش تقدر تعرف واش انه يجيك زوين في لي فوتو ديالك ولا لا. باغ اكزومبل انا دخلت لهذا غير عشوائيا باش نوريكم كيفاش. انت الا شفتي كيعطيك البيفور والافتر، بحال مثلا هذا الا لاحظنا انه كيزيد في لي طون بلون، كاع داكشي اللي بيض كيزيد يبيض اكثر. الا لاحظنا بحال هذا معروف كلشي تيستعملو تقريبا، الاورنج اند ساين. واش تيستعمل بزاف الناس، تقدر تيليشارجيه تستعملو حتى هو تيجي مزيان. في هذا السيت كتدخل كتيليشارجي داكشي اللي بغيتي، البريسيت اللي بغيتي، كتدخل لايت روم. كتجي لايت روم كتجي لهاد البارامتر بري ديفيني هنا على اليسار، بارامتر بري ديفيني كتدخل ليهم. كتجي كدير هنا مثلا بوطون دروا، كدير بوطون دروا، كدير نوفو دوسي، وكتسميه انت شنو بغيتي. مثلا نسميوه مثلا شي حاجه، مثلا نسميوه مراكش بريسيت مثلا، مراكش بريسيت، وكدير اوكي كيولي عندك. هو الا شفتي هاد المراكش بريسيت كتجي حتى هو كتدخل ليه، كدير بوطون 3، كدير امبورتي، وكتمشي انت فين حاط هادوك لي فيشي ديالك. كتشوف انت فين حاط هادوك لي فيشي ديالك وكتيليشارجيهم بسهوله. انتو كتدخل ليه، كتلقى مثلا هنا كتهزهم، كتسيليكسيونيهم كاملين، كدير امبورتي تو سامبلومون بكل بساطه. نجيو لهاد الصوره. هاد الصوره مثلا نجي نوريكم انا دابا كيفاش دير مثلا البريسيت ديالك. هو البريسيت راه ماشي شي حاجه اللي زعما واعره بزاف ولا خطيره ولا ما، هو واحد لي فيشي كتقادو، كتكون بدلتي فيه لي بارامتر. يعني نقدر ندير انا غير مثلا لا تمبيراتور نهبطها شويه ونمشي نتيليشارجي هذا البريسيت ونحطو لعباد الله يتيليشارجي، فهمتي. ولكن ما غاديش يعطي يعني واحد لي في اللي مزيان. غنجي انا هاد الصوره هادي، هو ديجا انا كعجباني، من المهم غادي نحاولوا نبدلوا فيها شي حاجه.
انا زربت شويه على هادشي، ما درتش، ما عطيتوش الوقت بزاف، غير لانه بغيت غير نوريكم. فاش تسالي مثلا هاد الشيء اللي بغيتي تصاوب كامل، مثلا صاوبتيه كامل، راضي على التصويره ديالك، عجبك هذاك الشيء اللي صاوبتي، باش انت كتخلي هاد البريسيت عندك ديالك، انت كتمشي للديفلوبمون وكدير نوفو بارامتر بري ديفيني، كتسميه انت اش بغيتي. مثلا كدير مثلا اورينج مراكش مثلا انا هي كنسمي عشوائيا، كتختار مثلا انت الدوسي اللي بغيتي. هما كاينين لي الدوسي اللي عندك انت ديجا، مثلا بنحطو انا في هذاك الدوسي ديال قبيل مراكش بريسيت. كنجي هنا كنكوشي داكشي اللي بغيت. طبعا هاد لي فلتر غرادوي ما ديرهمش، لانه تقدر مثلا تكون دايرو انت في واحد الصوره فيها الشمس فيها السماء، وهاد الصوره ما فيها السماء، وغادي يطلع لك واحد الفلتر غرادوي. تقدر دير هاد ترانسفورماسيون مثلا، ممكن باش قاد لك التصاور كلهم، وتدير كريي تو سامبلومون بكل بساطه. فاش كتجي كتلقى ها هو انا الا لاحظتوا ها هو على اليسار ولا عندنا اورينج. نقدروا ندخلوا لاي تصويره، بغينا ونابليكيو عليها داك البريسيت. دابا نوريكم كيفاش نقدر نبدل مثلا اي بريسيت باش نقدر نبدل فيه. يعني الا خديت بريسيت ما نخليهش كما هو، نقدر نبدل فيه بسهوله. مثلا انا اخترت هذا البريسيت هذا، عجبني في هذه التصويره هذه مثلا، سمح لي تنقول مثلا بزاف ولكن المهم الا عجبني هذا البريسيت هذا نقدر نبدل فيه. مثلا انا بغيت نبدل واحد الحاجه، نبدل هذه الكحوليه اللي عندي هنا بزاف، هاد لي طون سومبر غنقصهم، غادي نزيد شي شويه تما ديال الضو في لي طون سومبر، ايوا صافي. مثلا غادي نعاود نقص شويه من لي بلون، ونقص شويه من لي لوميير، ونزيد فيهم شويه. سيتو هادشي اللي كاين، يعني هو ولا مضوي شي شويه كوميم. صافي هكا هادي الطريقه. يعني تنقدر نبدل في هاد لي بارامتر او ميم طون تيبقى عندي البريسيت ديالي اللي انا تيليشارجيتو، ونقدر نبدل مثلا نريكوبيري شي لون مثلا بحال هاد الزرق هذا، كنشوف بلي ساتوراسيون ديالو هابطه بزاف، نقدر نريكوبيريه. مثلا الا بغيت يبان في المكانات باغ اكزومبل، ولا نقدر نبدل اي حاجه، مثلا شي تانت شي لون بغيت نردو، حيدوا لي مثلا البريسيت. هادشي اللي كاين. كما شفتوا معنا في اللايت روم كيفاش تيليشارجي بريسيت، كيفاش تدخلوا اللايت روم، كيفاش تقاد انت بريسيت ديالك وتيكسبورتيه، وكيفاش تموديفي في لي بريسيت اللي تيليشارجي. غير هو الدراري اللي بغيت نوصل واحد الفكره مهمه جدا جدا جدا، هو انه لي بريسيت ما كاينش بريسيت مزيان، بريسيت خايب ولا ايديتين زوين ولا ايديتين خايب. هو على الفوتوغرافي تتبقى فن، وكل واحد عنده النظره ديالو للحاجه، كيفاش تيشوف هو التصويره زوينه ولا ما زويناش. هادشي اللي بغيت نقول، وتنشكركم بزاف. نتمنى انه الفيديو يكون عجبكم. غادي نخلي لكم في الديسكريبشن اللين ديال لو سيت منين تيليشارجيو، وطبعا غادي نبارطاجي هذاك الموديل. وما تبخلوش عليا الا بغيتو تبداو لي فيديو جداد ان شاء الله باذن الله. سبسكرايب ولايك ولا بارطاجي ولا سب ولا دير اللي يعجبك.